في فيديو نزلته بعد ماتش الاهلي وانبي. ف يعني انا حبيت الفيديو ده انزله لوحده. انا قصيته من الفيديو نزلته لوحده عشان اوصل الاحساس ان انا حاسه. يا جماعه، احنا اصلا ما بنشوفش كوره، يعني احنا دلوقتي في الفرقه دي او الجيل ده احنا مش شايفين معاهم كوره. فبتبدا تفكر في تفكير تانية او تفكر في اجواء تانية، انت هو ايه المستوى اللي احنا واصلينه ده عشان ايه؟ فمفيش توفيق. لعيبتك امام جاله فيروس ايه في الكبد، ربنا يشفيه. هيقعد له شهر او اسبوعين اهو. وزيزو اتصاب. ف ومفيش حظ، فمفيش توفيق. فهل اللعيبه بتاعتك او هل الاداره ماشيه بنفس النهج اللي انا متربي عليه مع جيل ابو تريكه وجيل متعب وجيل وائل جمعه؟ ايه بقى النهج؟ ان هو اول حاجه ما في سلكان، يعني اللعيبه كلها سالكه مع بعضها. ايام جيل ابو تريكه كان الفلوس بتطلع لله، كان في ذبح بيحصل، كان الظرف بيجي لابو تريكه كده بياخده مقفول بيوديه للعمال. فهتيجي تقول لي انت بتتكلم في حوار العمال؟ اه هتكلم في حوار العمال. ما هو يا حبيب قلبي، اسالني انا في الموضوع ده واسال اي حد. الظلم وحش. انت الخطيب ومش الخطيب. انا ما قلتش خطيب. مين قال انا قلت خطيب؟ انا ما قلتش خطيب. هو كان فيديو، انا مش هقول فيه تفاصيل. كان فيديو منزله عباره عن 10 ثواني، قلت فيه يا جماعه يعني كلمه حسبي الله ونعم الوكيل تيجي تامن عمال لازم ناخد بالنا منها. انا ما جبتش سيره الخطيب. والخطيب لو ركز في الحته دي وفتح الملف ده هيحله في لحظه، بس ما حدش بيتكلم فيها عشان عمال. فصباح الفل. فانا ما قلتش خطيب. ففي الفكره كلها اللي هو بقى ايه، قطع دفاترك القديمه كلها بقى. الخطيب او الكابتن محمود الخطيب الاسطوره اللي انا بموت فيه، اللي بعشقه وربنا يشفيه. آه يعني المعظم اللي احنا دايما بحس وبلاحظ هو بيجيب اصحابه ويعني الناس المقربين ليه هم اللي بيشتغلوا او هم اللي بيكونوا معاه في النادي وكده. ف يعني انا الكابتن محمد يوسف، ركزوا معاه شويه يا جماعه. هو محمد شوقي مشي ليه؟ عارف مشي ليه؟ محمد شوقي مشي عشان كابتن محمد يوسف رفع فيه تقرير. يلا خدوا بقى الكلام اللي انتوا بقى عايزين تسمعوه، اللي هو ما حدش اصلا بيتكلم فيه اصلا. رفع فيه تقرير فمشاه. يا جماعه اليوم اللي محمد شوقي فيه مشي من النادي كان صوته واصل لاخر التتش. وهو كان جوه في اوضه اللبس كان صوته واصل لاخر التتش من كتر الظلم اللي حسه. هتقول لي ظلم تاني؟ اقول لك اه ظلم. ما هو الظلم مش في العمال بس. الظلم مش في العمال بس. فالكابتن محمد يوسف المحترم يعني هو ما يعرفش هو ايه اللي مضايقه من ناحيه محمد شوقي. هو محمد شوقي يا جماعه حد فاكره دلوقتي؟ يعني حد حتى حط في دماغه هو الراجل ده ماشي ليه؟ هو مشي ليه؟ ظلم. طب نتيجه الظلم ده بقى ايه؟ يبقى احنا قلنا محمد شوقي من شويه وبعد كده قلنا العمال. فنتيجه الظلم ده اللي احنا فيه دلوقتي، اللي انت معاك اقوى سكواد في مصر. وهذا اتكلم في حته اقوى سكواد في مصر اللي بتكلم فيها دلوقتي. انت معاك اقوى سكواد في مصر وفي مركز ال 13. فليه؟ مفيش توفيق من عند ربنا. ليه؟ لان في ظلم. في ظلم. ما تقوليش ان انا بهاجم الخطيب. الخطيب لو ركز في الملفات اللي انا بتكلم فيها دي الموضوع هيتغير خالص. طيب، الكابتن محمد يوسف هل ينفع؟ يلا بقى، ما انا هل ينفع ان يكون في يعني السواق بتاع الفرقه يروح يوصل يوم ماتش غزل المحله، يروح يوصل الفرقه؟ المفروض يكون ليه اوضه في الفندق مع الفرقه. يتقال له من كابتن محمد يوسف لا ارجع تاني وعلى اوبر. طب ليه؟ وتعالى تاني يوم وصل الفرقه للاستاد وروح معانا. ففي حاجات كده ومش عارف بقى، الله اعلم بقى على حسابه ويرجع على حسابه ولا حساب النادي. بس في حاجات كده بتحصل. هو يعني انا متربي على ذبح اضحيه، ومتربي على فلوس كانت بتطلع العمال. والسواقين دول كانوا يعني ده كانوا يعني بياخدوا فلوس من هنا ومن هنا ومن هنا عشان ربنا يكرمنا. ففين الكلام ده؟ هتيجي تقول لي انت ما كلمتش ربع جنيه كوره. هو احنا اصلا بنقدم كوره؟ صباح الفل. طيب، فانت لازم النقطه الاخيره اللي انا عايز اتكلم فيها كاداره. طب احنا دلوقتي عايزين نجيب مدرب اجنبي. طب ماشي، هو انت هتعيد نفس الموضوع تاني؟ هقعد اجيب مدرب اجنبي يقعد يحفظ اللعيبه وانا اصلا عدى 7 ماتشات ولا 6 ماتشات من الدوري وهيضيع مني نقط عشان خاطر يقعد يحفظ في اللعيبه؟ ما تجيب اي مدرب. يعني هات علي ماهر، هات
حسام بدري، ما تجيب اي مدرب مصري اهلاوي صميم شخصيته ذكر يلم الفرقه دي. انا ليه اجيب مدرب اجنبي يا جماعه واغلط نفس الغلطه تاني؟ فده غلطه او مشاكل اداريه لازم الاهلي يبص على، لازم الاداره تبص عليها. هم هيتجمعوا يوم الجمعه وفي لما كده في حب النادي الاهلي، اتمنى ان يحصل قرار بقى، يعني الدنيا بقى تفوق شويه. السكواد عندنا اقوى سكواد في مصر، فكرت فيها شويه كده، انت معاك يا باشا باك شمال، يبقى ازاي بقى اقوى سكواد في مصر؟ مفيش اقوى سكواد في مصر. انت معاك باك مين؟ هتقولي محمد هاني عمل ماتش حلو في انبي، اقول لك اه هو كان احسن لاعب في المباراه في ماتش انبي، بس ده ماتش من 20 ماتش، ما احنا برضو مش مشجع الاهلي اول امبارح. فانت دلوقتي هل انت يعني انت معاك سكواد قوي؟ لا، انا معايا خط وسط حلو، في نقط ضعف بسيطه، وخط هجوم حلو. الدفاع مفيش، والباكات مفيش، والحراسه كمان مفيش، الا يعني ايه، يعني الشناوي يعني شهر حلو واسبوعين وحش كده، يعني فاهمين قصدي؟ فالموضوع مش الموضوع دمه تقيل، الموضوع دمه تقيل في حته ان انا بكون معايا سكواد زي ده واكون في المركز اللي انا فيه دلوقتي ده. لا، ده لازم وقفه، ولازم نعيد حساباتنا، ولازم اطلع اتكلم واقول يا جماعه انا في حاجات انا شايفها لازم اطلع اقولها بعيد عن الكوره، بعيد عن الكوره. احنا اصلا زي ما قلت لكم ما فيش كوره. اللعيبه بقى، تريزيجيه هو اللي خد السكسيه كلها، الجانب السلبي ليه؟ لان مفيش سلكان. مفيش سلكان، انا مش شايف في سلكان، اللعيبه مش سالكه لبعضها يا جماعه. ده كان تريزيجيه بيجري من اول في كره خدها كده من اول الدفاع لحد الهجوم، ده ما بيوصاش باصه، ما بيوصيش. وفي كذا كره تانية، في مش عارف كذا لاعب بيتحركوا ما بيوصيش، مفيش سلكان، كل واحد عايز ياخد اللقطه عشان احط ستوري، عشان مش عارف ايه، عشان صباح الفل. ومش تريزيجيه بس، في كذا لعيب. فمين بقى اللي في الاداره او في الجهاز الفني هيقعد مع الناس دي، مع اللعيبه دي، عشان يفوقهم ويشيل بقى حته عدم السلكان اللي ما بينهم، ويشيل بقى ايه الفلوس، ويقول لك الفلوس ومش الفلوس ونيجي نتكلم بقى على حوار الفلوس. مروان عطيه مش عارف عايز ياخد مش عارف ايه، امام عاشور مش عارف ايه، وامام عاشور مش عارف جايب وكيل كان متخانق مع الاهلي قبل كده في حوارات. ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ يعني ايه المشاكل دي؟ فين الاداره من القصه دي؟ ما دي حته انا اللي هطلع اقول للاداره خدوا بالكم من القصص دي، انتوا بتعملوا ايه؟ بتعملوا ايه؟ فاتمنى بقى يعني انتوا الفتره الجايه دي، انا عندنا ماتش يوم الجمعه مع سيراميكا، عايز اقول لك ان انا قاعد مرعوب. يعني تخيل بقى انا وصلت لمرحله ان انا معايا سكواد زي ده تقيل، وهلعب سيراميكا وقاعد مرعوب. فانت ليه توصلني للمستوى ده؟ او ليه توصلني للاحساس ده؟ العبوا برجوله، العبوا برجوله الفرقه، يعني الطبيعي انها تاكل النجيله، لكن بالمستوى اللي انتوا فيه ده، والروح الانهزاميه اللي ما بينكم دي، واللياقه، عايز تاخد دولارات وانت لياقتك اصلا ما بتعديش، ما فيش حاجه اصلا، ضايع. يعني انا شايف ان انا كنت لازم اطلع اقول الكلمتين دول، عشان بقى ايه، اللي ما يعرفش يعرف، واللي الناس اللي عماله تطلع تشتمني وانت زملكاوي وانت مش عارف ايه. والله يا جماعه انا الاهلي ده لما بيخسر بيبقى يعني اسوأ يوم في حياتي، بيبقى حاجه كده ما يعمل بيها ربنا. الاهلي لما بيتعادل، الاهلي لما بيفوز بمستوى وحش، بقعد ما بتجنن كده. فالاهلي ده حياتنا، الاهلي ده يعني الكريزه اللي موجوده في حياتنا. فما تخلوش بقى اليوم اللي الواحد يقعد يكون مبسوط فيه يتفرج على الماتش الاهلي يكون قاعد ملعوب او قاعد مقلق. فحرام بقى، يعني كفايه الواحد اللي بيشوف الشغل وفي حياته يعني. وربنا يهديكم كلعيبه وتلعبوا برجوله، ولو عايزين تاخدوا فلوس خدوا، بس العبوا الاول برجوله. وانا بقى بطلب من مجلس اداره النادي الاهلي، وقفوا الفلوس عن اللعيبه دي لغايه ما يوصلوا المركز الاول، بعد كده اديهم فلوس تاني. اراك ضحك.